الوليدات لي في التاسعة وغيطلعوا للطخون كومان. اذا الوليدات اللي في التاسعة سالاو دروسهم، الدروس كملناهم وكيستعدوا يطلعوا الطخون كومان ان شاء الله. اذا استعداد للطخون كومان، اذا غنديروا استعدادات هنا للطخون كومان. اذا باش تكون في الطخون كومان وتساير المستوى تاع الطخون كومان بلا صعوبات بلا والو، ضروري خص تكون عندك واحد الباجاج طالع به من الاعدادي من الكوليج. غنديروا واحد الريفيزيون المسائل اللي غادي تحتاجوها ان شاء الله في الطخون كومان. اذا مجموعه تاع تمارين تخدموهم ونصحوهم. اذا اكزرسيس نيميرو 1 ريفيزيون البروغرام تاع التاسع. اكزرسيس نيميرو 1 كالكولي، اذا الحساب يكون تضبطوا الحساب. اذا الحساب احسب عندنا عندي 8 في 3 على 4 بلس 5 على 8، وعندنا بي كتساوي 8 على 3 في 6 ناقص 3 على 4. اذا توحيد المقامات، الحساب، الأسبقية للضرب، الإشارات، هادشي كله خصو يكون مضبوط. اذا 1 على 2 في 2 على 3 في 3 على 4 6 على 7 في 7 على 8. اكزرسيس نيميرو 1. اذا فيه الحساب. اكزرسيس نيميرو 2 حتى هو حساب كالكولي، حتى هو الحساب وعندي فيه اذا هنا منين نبغي نحسب ما نحسبش، ماشي ندير حساب عشوائي. دائما نشوف لا قدرت نسامبليفي، اذا قدرت ندير تبسيط نبسط. دائما الحساب كيحتاج لتبسيط. اذا عندنا بي كتساوي 2 بلس 11 multiplié par 2، هادشي كله على 2 بلس 19 multiplié par 2. سي عندي راسين 12 بلس راسين 12، هادشي كله على 7 راسين 3 بلس راسين 75. وعندي دي هي عندنا 5 بلس 3 5 sur 15 sur 12. وعندي هنا 1 بلس 1 دومي. عندنا هي 2 بلس 3 sur 3 moins 5 plus 2 multiplié par 6. وعندي هنا 3 بلس 1. عندنا اف شناهي اف؟ عندي هي 1 على 1 زائد 1 على 1 زائد 1 على 3. ثم عندنا exercice numéro 3. exercice numéro 3 عندي هنايا ديتيرميني لو سين. اذا نحدد الاشاره ديتيرميني لو سين دو شاكون من هاد الكتابات اللي عندي. اذا كل عمليه تحدوا ليها لو سين ديالها.
عندي موان 7 وهنا أس 8 وعندنا موان 7 حتى هي أس 8 عندنا 10 فوق عندي موان 5 عندي موان 2 6 هنا موان 4 موان 7 وعندنا موان 4 7 وعندنا موان 3 موان 3 موان 4 و 5. اذا نحدد لو سين تاع كل وحده اذا هادو 3 زيكزارسيس اذا اكزارسيس الاول بي باش تشوفوا مزيان. نتمنى يكون واضح وغنمشيو نكملو الخدمه. تاخدو مازال دي زيكزارسيس اكزارسيس نيميرو 4 اكزارسيس 4 اش عندي في اكزارسيس 4 حتى هو سامبليفي نسامبليفيو عندي تبسيط وعندي القوى اذا عندنا القوى العمليه الاولى اللي غنسامبليفيوها عندنا ا كاري بي هادشي كله أس موان 3 في ا أس 5 عندي بي العمليه بي عندي فيها ا أس 5 في ا أس 3 في بي أس ناقص 2 الكل أس 5 الكل أس 5 دونك دي 5 هادشي كله على ا موان 7 ا أس ناقص 7 في بي أس 5. عندي سي فيها ا أس 6 في ا أس 6 وعندي دي كتساوي ا سين كاري تاع ا هنا لداخل عندنا جذر مربع ا أس ناقص جذر مربع ا أس 52. اكزارسيس 5 اش عندي في اكزارسيس 5 عندي ليكريتور سيانتيفيك الكتابه العلميه اذا هادشي كله غتحتاجوه في الترون كومون في جذع مشترك ليكريتور سيانتيفيك. عندي العدد الاول اللي غنحدد ليه ليكريتور سيانتيفيك عندنا 546.7 10 أس 9. العدد الثاني عندي 0.045 في 10 أس ناقص 3. العدد الثالث عندي 87.5 في 10 أس ناقص 4. غنزيدو اكزارسيس اخر اكزارسيس 6 عندي فيه نبسط التبسيط سامبليفي. اذا نبسط هاد لي زيكسبرسيون اللي عندنا. عندي ليكسبرسيون ا عندي 15 في 10 أس 5
12 في 10 أس ناقص 14 الكل على. إذا هذا مراجعة البروغرام تاع التاسعة كامل، الدورة الأولى والدورة الثانية. دروسها غتحتاجوهم كاملين في جدع مشترك إن شاء الله. ب تساوي 5 في 10 أس ناقص 2 الكل أس 2 على جذر مربع 9 في 10 أس 4. إذا كنتمنى يكون واضح. إذا كنتمنى يكون واضح. إذا مراجعة في البروغرام تاع التاسعة باش إن شاء الله ندخلو البروغرام ديال جدع